سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ بخير هانيين ناشطين؟ اللهم لك الحمد. شوفوا اليوم غنشارك معكم، غيبان لكم vanille، غيبان لكم دانون، غيبان لكم حليب. غنشارك معكم الريب. راكم عارفين دابا الصهد، كنبغيو شي حاجة باردة. انا تكيت شوية، قلت غنوض شنو غندير؟ غنصايب الريب، شي حاجة باردة ياكلوا يشربوا فيها الوليدات. المهم يعني فيها ماشي بحال شي حاجة غتشريها من الزنقة، شي حاجة كتبغيها بالليل بحال ما هكا، شي حاجة باردة. قلت علاش لا ما نتشاركش معكم الريب. المهم عندي اطرو الحليب، عندي دانون vanille، عندي فانيا، وعندي معلقه ديال نيدو وسنيده من طبيعة الحال. اول حاجة غنديروها هي غنديرو نص اطرو الحليب، غنديروه يفيض فوق البوطه، يفيض معانا نص اطرو الحليب وانتم معايا. البنات الحليب ديالنا ملي كيفيض كنحاولوا نحيدوا ليه هاد الفراره، حيت هاد الفراره ما تخليش الرايب يصدق. هادي كنحيدوها كاملة، ها هي تلاح. ما تبقاش فيه الفراره كاملة ملي كيفيض، ها هي كتحيد كاملة ما كتبقاش. وغنخليو هذا الحليب يبرد حتى نوليو نقدو نديرو فيه صبعنا وما يحرقناش، نوليو نقدروا نديرو فيه الصبع ديالنا وما يحرقناش. نخليوه يبرد دابا، نديروه على جنب بحال ما هكا، نخلوه يبرد وندوزو ناخذ نص يطرو ديال الحليب الاخر اللي بقى عندنا. ها هو انا غندير نص يطرو واحد شوية، وتما درت نص يطرو واحد شوية. راكم عارفين دابا الصاد الحليب واخا كديري في الثلاجة وداكشي ما خصوش يبقى. عندي هنا نص يطرو ديال الحليب وزوينه حتى زوينة ونص. هنا عندي فاني وحده، كتنسمو كيجي زوين. غندير واحد المعلقة ديال النيدو، اللي ما عندوش بلا ما يديرو حيت ماشي ضروري، اللي عنده يستعملو اللي ما عندوش ما يستعملوش، ماشي ضروري. ندير واحد جوج، هي المفروض خصني ندير معلقه كبيرة، انا غندير جوج صغار ونص. عندي بحكم انني انا درت جوج ونص ديال الحليب، غندير جوج دانونات. هاد الميها اللي كانت دانون ما تلوحوهاش، كتجي فيه زوينة. ما تنساوش les likes، abonner، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، تكومونطيو في قناة ماما، تكومونطيو في القناة، وتفرجوا الفيديو ديال ماما، وتفرجوا الفيديو ديال ماما. ما تنساوش les likes، abonner، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وكومونطيو باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع صحاباتكم. ودابا غنديرو سنيده حسب الذوق، كل واحد كيدير سنيده على الذوق ديالو. كاين اللي كياكل يشرب حلاوة بزاف، كاين اللي ما كيشربهاش، على حسب. انا كنشربها، حتى كتشربها، حتى انا كنشربها، حتى انا حلاوة. هذه صغيرة، حلاوة جديدة. الحلاوة كيبقى حسب الذوق، كل واحد والقياس ديالو. انا راه دايرة جوج ونص، خصني تكون الحلاوة شوية، الحلاوة كتضرب من فمك على حسب القياس ديال كل واحد. وغندوزو غنطحنو كلشي هادشي في الخلاط الكهربائي، وعلى ما يبرد لينا الحليب ديالنا وانتم معانا. البنات الحليب ديالنا ها هو مني برد، ها هو مني برد، كنولو نقدروا نديرو فيه صبعنا بحال ما هكا. اللي غيقول لك صبعنا غنشربوه اختي هنا، ها حنايا غنزيدو بشوي بشوي على هادشي، هاد الخليط اللي درنا هنا، غنطحنو، غنزيدو وغنحبسو باش ما نصدعوكمش. غنزيدو عاوتاني. غنطحنو. دابا غنطحنوا كلشي مزيان. Like و subscribe. غنطحنوا كلشي مزيان. مزيان. خليكم على فيديو ما تمشيو فين، ما تنساوش les likes، abonnez، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، وتكومونطيو وتبارطاجيو مع صحاباتكم. انا غندوزو باش نكبو في الكويسات وانتم معانا. البنات الرايب ديالنا هو هذا، غنكبوه في الكويسات دابا. انا اختاريت هاد الكويسات صحاح شوية. زوينة كويسات حتى زوين، غنديروهم مع غنديروه في زوين ماما حتى زوين. هذا هو الرايب ديالنا، ها هو الشي كيجي خاتر. دابا غنديروه في باش اختاريت هاد الكيسان هما اللي عندي انا، بانوا ليا غي ما غنديرو في مازال غنوريكم كيفاش الطريقة كيفاش غنديرو. راه كيجي زوين، غير جربوا هاد الطريقة غيعجبكم، زوين غيعجبكم وغيعجب حتى وليداتكم. كاين شي حاجة كتشرب باردة جربوه ما غتندموش عليه اكيد. لاكو من جربتيها كنت زوينة. وديروا لنا les likes وتابوناو و like و subscribe من فيديو ديال ماما. ما تنساوش les likes وتابوناو وتفعلوا الجرس وتكومونطيو باش يوصل لكم جديد، وتبارطاجيو مع صحاباتكم وعائلاتكم. ماماكم زوينين، ماماتكم زوينين، حتى زوين، حتى زوين. الكيسان ديالنا هما عمرو عمرو بزاف ماما. غندوزو دابا نوريكم الطريقة فاش غنديروه. طريقه زوينة. غنشد الكوكوط، ياك، غنديرو فيها الماء طايب. غنديرو الماء طايب في الكوكوط بحال ما هكا. ها هو المغليان راه كيبان لكم فنينه. اكيد الماء خصو يكون واصل للكيسان. ها هو غنزيد شوية نور دغيب. خصو يكون واصل الكيسان. عندكم ديروا شي كيسان رقاقين باش يتفرقعوا ليكم، حيت الماء راه كيكون طيب. ها هو انا درت 6 كيسان اللي درت، وغنزيد وكيكون زوين لان درت ايطرو وواحد شوية كان عندي ايطرو ونص، ما وصلش ايطرو ونص. وكيكون زوين ماما. ايطرو الثالث ناقص منه شي 2 كيسان فطروا بيهم وليداتي الصباح. كيكون زوين ماما، حتى زوين، حتى زوين. غنديروا هاد الكاس اللي مازال باقي مع عمر حمرا بالكشكوشه. غنرجعوه هاد الكاس بعدا نحاول نخشيه لان ما جانيش، ما عرفتش غنديرو والله ما عرفت. المهم عندي هنا الكوكوط هزات ليا 5 ديال الكيسان، ها هما. غنكمل غنشوف الاخرين فين غنديرهم وانتم مع la vidéo ما تمشيو فين. غنسدو عليه ندفيوه، وهو راه دغيا تيوجد دابا مع الحال سخون، وانتم معنا ما تمشيو فين. البنات من بعد ما كملت الرايب ديالنا كامل في كيسان هو هذا، كيجي على هذا الشكل هذا. رايب صحي بلدي ديال الدار ديال صحاب المحلبات، شي حاجة زوينة بنين كيعجب الوليدات، كتاكلوه بارد هو هذا. دابا غنديروه باش نسدو عليه ندفيوه ونخليوه باش يوجد، وانتم مع la vidéo ما تمشيو فين. ما تنساوش les likes، abonnez، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي اكيد. الا وصلتي حتى لهنا اختي ديري like وكتبي abonner، ديري like وديري abonner وكتبي commentaire، علاش لا. هذا هو. مرحبا والف مرحبا بكم كاملين، الناس القدام مرحبا بكم وداركم هذه، والناس الجداد مرحبا والف مرحبا. الله يخطيكم عليا. شكرا لكم كاملين على تفاعلكم مع القناة، وخليكم على فيديو. البنات الرايب ديالنا ها هو وجد، كيجي بحال ديال المحلبات. ها هو كيجي بحال ديال المحلبات، كيجي عاقد كيجي زوين. وهذا الرايب ديالنا وكنقدموه بالصحة والراحة، شي حاجة زوينة ديال الدار. دابا غنديروه يبرد وغنقدموه لوليداتنا بالصحة والراحة. نتمنى الوصفة تجربوها وتعجبكم، وما تنساوش les likes و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. وجربوه راه شي حاجة زوينة. جربوا كاس اخر، ها ديال بحال ديال المحلبات، ما تيطيح ما شي حاجة، تيجي عاقد زوين. نتمنى تجربوه ويعجبكم. ما تنساوش ليا les likes و abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. الى فيديو قادم، bye bye.